اي صحيح انفصلنا، بس بالاوراق لسه ما كملت الاوراق. هي ام جهالي وانتهى موضوعنا، بس يعني ما تفاهمنا. بشكل صادم، دنيا محمد وزوجها يعلنون انفصالهم بشكل رسمي، وتؤكدون هذه المرة ليس ترند بل حقيقته. اي صحيح انفصلنا، بس بالاوراق لسه ما كملت الاوراق وما صار يعني الانفصال رسمي، وان شاء الله يا ربي تكفن وما تسألن بعد، وبعد هي الحياة قسمة ونصيب. وهاي بعد يعني صراحة أنا ما أريد أحكي بهذا الموضوع وما أريد أحكي بالتفاصيل، بس هو المكتوب مبين من عنوانه. ليش تريدون تعرفون تفاصيل عميقة بحياة الناس؟ ما أعرف. يعني أنا طالعة بال social media دا أقدم لكم محتوى، يعني ماكو دا أحكي لكم تفاصيل ثانية. okay، فهسه عليه شنو؟ نريد طاقة، نريد مزاج عالي. هواي يسالون بالتعليقات: انت ودنيا انفصلتوا؟ طبعا انا احب اوضح لكم هالموضوع هذا. طبعا انا ودنيا ما تفاهمنا، وهي ام جهالي، وخلاص انتهى الموضوع، ووصلنا مرحلة مو مثل كل اثنين ما تفاهموا وانتهى الموضوع. طبعا وروح امي مو سالفة ترند ولا ندور مشاهدات، بس هو خلاص الموضوع وما بي خلص، يعني وصلنا مرحلة ها هي ام جهالي وانتهى موضوعنا، بس يعني ما تفاهمنا وها هي. وعلى مود الموضوع اللي انا طلعت حكيت بيه، طبعا كان بي سوء فهم يعني، واني كنت غلطان وحكيت الحكي هذا، بس بنفس الوقت كان اكو سبب، وها هي وانتهى الموضوع.